السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. لا فيديو تاع اليوم ان شاء الله بغيت نبارطاجي معكم ان بون بلون. كاين ان برودوي جربته وعجبني بزاف، دونك بغيت نبارطاجيه معكم. سي ان ليساج بريزيليان. دونك البنات، نبدو بسم الله. افون نحكوا على لو ليساج بريزيليان، بغيت نوجه واحد الملاحظه. الناس قعدوا في دياركم، قعدوا في دياركم. راني نهضر معكم درك، راني نسمع من الشارع تحت كاين دي زونفون اللي راهم يخرجوا، والديهم وراهم. شدوا ولادكم وقعدوا في دياركم. الحاله اللي راها فيها الجزائر راه في حاله محرجه. نورمال ما نخرج كيما قلت لكم. عطاوكم دي كونجي، عطاو دي فاكونس باش الناس تقعد في ديارها. كل واحد فينا يقعد في داره بوندون 15 جور، والله لهاد الفيروس ينقص ويروح. لا بلوبار راني نشوف بلي لا بلوبار راهم مازال نوصلوا بعيد الشر، بعيد الشر كيما لي زوطخ. فرنسا بدات غير بشويه 200 كان، بعد درك راهم لي كا راهم ما ينحسبوش. في الطاليان كيف قعدوا في دياركم، قعدوا في دياركم وما تجيبوش العدوى لولادكم، ما تجيبوش العدوى والنساء. شدوا ولادكم في الدار، شدوا ولادكم في الدار. واحد ما يقدش يقعد 15 جور في داره. الوعي ما راش كاين في هاد الشعب، ما عندهمش الوعي. تلقى لي كوميرسون قاع حالين، تلقى الحوانيت تاع المواعين حالين، الحوانيت تاع لي فيتمون حالين. ما راناش رانا الناس ما راهمش حاسين بخطورة الوضع. انا راني نقول لكم انا الشعب راه مقلقني، فريمون راه مقلقني. سقسيتوني افون واش تخدمي واش. في هذا لا فيديو نقول لكم بلي نخدم في قطاع الصحة. ما راهمش حاسين الوضع اللي رانا فيه. ما راهمش حاسين تمرضي. حسنوا عاون لي ميدسان اللي راهم خدامين، لي زانفيرمي اللي راهم خدامين، ما عندهمش ميم با لي مويان دو بروتيكسيون. ماذا بينا لي كا يقلوا لو ماكسيموم، يقلوا لو ماكسيموم. قعدوا في دياركم، قعدوا في دياركم وشدوا ولادكم. هذا ما قد نقول لكم. غير بغيت ندير هاد الملاحظه. نبدو بسم الله في لا فيديو باش ما نطولش عليكم. هاد لي فيديو اللي راني نديرهم بالكم تشوفوا على دي فاني نحكي على لي بارفان، دي فاني نحكي على باش الواحد ما يقعدش غير في جو الكورونا ويبدل شويه. واحد تاني ما يكتلش ستريس، واحد يدير وسائل الوقايه والحمايه، يقعد في داره، لا خرج يدير كمامه، يخرج غير للضروره. ما با كمامه، يدير ماسك. مالغري كو على بالنا بلي لي ماسك ما راهمش ينباعوا، ما راهمش كاينين، ما راهمش ديسپونيبل. دونك قعدوا في دياركم. هذا ما ننصحكم، قعدوا في دياركم وشدوا ولادكم وما تخرجوش. دونك نبدو بسم الله. بغيت نبارطاجي معكم هاد لو ليساج بريزيليان، جربته وعجبني بالبزاف وإلى ماشي غالي بالبزاف. دونك هذا كيرا جولد ليساج بريزيليان. هذا ستان ليساج بريزيليان، سي با دو لا بواط ميتشروها فيها 3. كما قلت لكم هذا ستان ليساج بريزيليان كيرا جولد برو. سي ان كيت بور لو ليساج، فيه لي 3 برودوي. تشرو هاد لا بواط. هاد لا بواط تلقوها كاين اللي يبيعها 3500، كاين 3800 حتى 4000. تلقوا فيها مي لا كونتيتي تاع لو برودوي تنجموا تستعملوه. اللي عندهم شعر خفيف، عندهم تنجموا تستعملوه حتى ل2 فوا ولا بلوس. انا استعملتها 2 فوا مازال باقي فيه. دونك هذا لو ليساج فيه 3، فيه لو شامبوان، فيه لو تريتمون، وفيه متحلو كاين لي 3 بوتاي. كاين لو شامبوان، كاين لو تريتمون، كاين لو ليساج. حاجه الاولى اللي تبدو ديروا، دايرين لكم لو مود دومبلوا. دونك حاجه الاولى vous appliquez le shampoing. هاد لو شامبوان تبدو به تغسلوا به شعركم 2 فوا. ومي تغسلوا شعركم، تغسلوا السيوب اللي تدخلوا صباعكم في الفروه تاع الراس، وتغسلوا تقعدوا واحد 1 مينوت ولا بلوس. طولوا في الغسيل. دونك لا بروميير فوا بعد لا دوزيام فوا. سي نورمال مي تكملوا بهذا لو شامبوان، سي نورمال. هذا يحلكم حلكم المسامات تاع الشعر.
دونك ملي تكملوا بهذا لو شامبوان سي نورمال تلقوا شعركم معقد ما تمشطوش. دونك غير تنشفوه و سيشي لي شوفو بالسيشوار بلا ما تمشطوه. نشفوه هكاك، تنشفوه يقعد غير اوميد شويه واحد 80% تيبقى ماشي تنشفو كومبليتمون كاع ينشف. دونك من بعد vous appliquez هذاك le deuxième tube. Le deuxième tube ما راش عندي هنا. deuxième tube c'est le traitement. كاتبين فيهم numéro 1 هذا numéro 1. numéro 2 c'est le traitement à la base de kératine هذا. Donc vous appliquez le traitement. Le traitement تقسموا شعركم راه مورينكم كيما هكا خصله. Et vous appliquez le traitement partout. ديروا le traitement هذاك partout. يكون عندكم المشط صغير، يكون عندكم صح اون بواط بلاستيك وعندكم اللي تابليكو به الصباغه هذاك vous appliquez وتمشطوه بالمشط الصغير باش تقلعوا هذاك ليكسي تاع البرودوي. دونك vous appliquez كاع لو برودوي في شعركم، تخلوه entre 40 minutes 30 à 40 minutes حتى ل 1 heure على حساب لو تيب تاع لي شوفو تاعكم. الا كان الشوفو تاعكم خشان وجايين فريزي بالبزاف خلوه حتى ساعه. دونك ابري ديروا بلا بلاك، تفوتوا لا بلاك على كل خصله، تفوتوا لا بلاك حتى ل 8 فوا. سي وتقطبوا دي ماش ماشي غلاط بزاف، دوغي خصله. دونك 8 فوا تفوتوا لو ليسور تاعكم يكون لو ليسور تاعكم يكون ا تمبيراتور توجور. ملي ديروا لو ليساج بريزيليان ولا لا كيراتين لو ليسور يكون عند لا تمبيراتور تكون 230 و بلس. انا استعملت لو ليسور هذاك ا فابور، راني حاطط لكم فيديو عليه، دخلوا شوفوا البنات. هذاك فيديو تري انتريسون على اللي راهم يوجدوا التروسو تاعهم. ولا فريمون درته لكم من قلبي، درت لكم لي الصوالح اللي راني نستعملهم، عطيتكم رايي بالضبط في لو ليسور ا فابور هذاك. دخلوا شوفوا مخير، ميم لا بروس سوفلونت اللي راني نستعملها غير هي. دونك دخلوا شوفوا الفيديو تاع لو ليسور ا فابور هذاك اللي راهم يديروا فيه بوبليسيتي تاع دوب تاع ستيم بود تاع لوريال. هو جاي ينخيط ديروا فيه الماء من الداخل ولا ديروا فيه زيت ارغان. انا نستعمله بالماء توجور، واني موريتها لكم تماك. دونك تفوتوا لا بلاك 8 فوا على كل خصله، تكملوا كاع شعركم، من بعد تغسلوا شعركم، من بعد vous appliquez le troisième tube. هذا c'est le soin. le troisième tube هاد لو سوان vous appliquez هاد لو سوان على كاع شعركم، تخلوه في شعركم واحد 4 مينوت ولا 5 مينوت، من بعد تغسلوه، ديروه ماش. من بعد مي تغسلوه تنشفوا شعركم وتكوافوه نورمال. مي تنشفوا شعركم يولي كيما جوابنا، الشعر يولي خفيف بريون ليس. انا تالمو يعجبني، بغيت نبارطاجي معكم هذا لو بون بلان. دونك هذه هي لا فيديو تاع اليوم البنات. اللي ما شافتش لا فيديو تاع لو ليسور تاعي ا فابور اللي نستعملهم لا بروس سوفلونت لو بوكلور، تدخل تشوفها. كيما قلت لكم البنات، واحد يدير لا سيتوياسيون بالجد. دونك ما راناش رانا حنايا نسيطروا على المرض، يا نقعدوا في ديارنا وينقص لو نومبر دي كا، يا نخرجوا وغادي نديروا اون بانديمي، نديروا ليبيديمي غادي تزيد. وهذاك لو نومبر اللي راهم دايرين 200 اي كالك، جو بونس با كو سي ان نومبر فري، بيسكو الناس ما راحش دير لو تيست، ما راحش دير الديبيستاج، ونسبه الوفيات راها بالبزاف، راها زايده. دونك لو نومبر راه كتر من هذاك لو نومبر. واحد ما يجيبش المرض لولاده ولعائلته والاسره تاعه، قعدوا في الديار. دونك هذه راه فيديو تاع اليوم البنات، ان شاء الله تقعدوا بخير، وان شاء الله ربي يعطينا الصحه والعافيه ويبعد علينا الوباء. حتى نتلاقوا فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.